السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بروميومون معكم في جي ميس. في هاد الفيديو هذا غادي نحاول ندير معكم لابارتي ديال ليكزاغونال كومباكت. دونك فوالا ان هيكزاغونال كومباكت. الاول غادي نوريكم كي كيكون ان هيكزاغونال كومباكت. ندير لكم هاد الانيماسيون هذا. دونك فوالا ستركتور هيكزاغونال كومباكت كتكون في هاد الشكل هذا. دونك 6 اتوم في التحت، وحده في السونتر، وفي ديك البلاصه فاش كيكون لو فيد كنديرو 3 اتوم. كتكون هذيك بوزيسيون 6 sur 2 بارابور سي. وبالنسبه كتحط عاوتاني اون اوتر باز بحال هذيك اللي ديجا درنا في الاول. 6 اتوم في السومي اون في السونتر. دونك فوالا كوم سا. دونك فوالا لا ستركتور اش سي هيكزاغونال كومباكت هكا كتكون. دونك ابخي من شفنا هاد الانيماسيون بان لينا عندنا شي فكرة دابا على كي كيكون ان هيكزاغونال كومباكت. دونك اون فوا كومونسي نوتر كو. دونك كوم سا ستركتور هيكزاغونال كومباكت. دونك ها هو الهيكزاغونال كومباكت على هاد الشكل. دونك ها الهيكزاغونال كومباكت. ومن هاد ليكزاغونال كنخرجو ان بسيدو ماي ولا اون ماي اليمونتير. هادي كتسمى بسيدو ماي ولا لا ماي اليمونتير. هاد لا ماي اليمونتير كتكون ان تير ديال لا ماي. ندير لكم هاد الانيماسيون باش تشوفوا كي داير هذا باش تعرفوا كيفاش كنخرجوا هذا. دونك ستركتور هيكزاغونال كومباكت كتكون في هاد الشكل. دونك فوالا كيبان لينا القواعد عندنا دوك القواعد عندنا سداسي، يعني سداسي 6 ديال لي زاتوم وحده في السونتر. دونك كوم سا فوالا. دونك فوالا ستركتور هيكزاغونال. دونك هذا ستركتور هيكزاغونال نحاول نرجعو لا ماي نديروها في ليطار ديالها. دونك فوالا. دونك دابا غادي نحاول نرسمو لا ماي. دابا الا كنفرقوهم بحال دابا هادي بوحدها كتسمى بسودو ماي. هادي لا ماي اليمونتير كتسمى بسيدو ماي. غنفرقوها على 3 بسيدو ماي. بسيدو ماي ايكالا ان تيير ايكالا ان تيير لا ماي ليكزاغونال. كوم سا كنقسمو لا ماي هيكزاغونال باغ 3، وكل جزء تما كنسموه بسودو ماي. فوالا كوم سا. دونك فوالا بسودو ماي غناخد واحد نخدمو فيه. دونك المهم هادو كاملين كيكونوا بحال يعني متساويين ايدونتيك، كيكونوش مختلفين كاع. دونك دابا غادي نخدمو على وحده، من بعد غادي نخدمو على وحده باش نخدمو عليها مزيان. دونك فوالا كيكون عندنا 4 لي زاتون في لي السومي ووحده في السونتر كوم سا. دونك ابخي من درنا هاد لانيماسيون دابا كتبان لينا ما عندنا حتى شي مشكل مع هاد لي ستركتور. دونك عندنا بالنسبه للبارامتر ديال لا ماي عندنا لاغيت دو باز دي باز هيكزاغونال. دونك هاد هي لاغيت ديال لا باز، و سي هي لوتور دو بريزم. دونك لا هوتور يعني الارتفاع. بالنسبه للكوردينونس عندنا بالنسبه للكوردينونس قلنا الكوردينونس سي النومبر دي زاتوم بلو بروش دو فوازان. دونك ايسي بالنسبه لهاد لاطوم هادي. دونك بالنسبه لهاد لاطوم خصنا نعرفو شحال من اطوم اللي كاينه ميم ديستونس دو سيت اتوم. دونك كتكون عندنا اولا عندنا هاد لاطوم هادي. دونك واحد لاطوم، الثانيه، الثالثه، انا هاد 6 تاع لي السومي. فوالا. وعندنا هادو التوم راه ميم ديستونس. عندنا هادي فهذا في هاد قاعد في السونتر. فهادو كيكونوا في السونتر ديال ليكزاغونال، وبحال هادو حتى كنلقاوهم في الفوق، كنلقاوهم في لاماي اللي في الفوق. دونك الا جمعنا الحساب ديال هادشي كنلقاوهم 12. 3 على 6 هي 9، 10 11 12 هما. دونك 12. دونك النومبر دو كورديناسيون سي 2. دونك الكوردينونس هنا هو جوج. دونك الا مشينا هنايا 6، قالك هنا 6 ديال لي سومي. فوالا
6 ديال لي سومي، وعندنا 3 في هاد القاعدة هادي و3 في هاد القاعدة هادي. 3 fois 2 égale à 2. النومبر دي زاتوم باغ ماي هيكزاغونال. دابا نعرفو شحال النومبر دي زاتوم في لا ماي هيكزاغونال، دونك ولا النومبر دو موتيف. عندنا اون اتوم ا شاك سومي، دونك عندنا اون في لي سومي عندنا 6 في التحت و 6 في الفوق، دونك 12. هاد 12 كنضربوهم على 6. علاش؟ بحال دابا هاد لاطوم تقريبا هاد الزاوية ما بين هاد الزاوية هادي هي 120. دونك هاد الزاوية هادي هي 120. دونك تقريبا الا بدينا نكملو دائرة تقريبا خصنا نضربوها في 3. دونك هنا 3 وهنا ما نساوش بلي عندنا عاوتاني 3 ديال لي ماي في التحت. بالنسبه دابا لهاد ديال لي زاتوم كتكون بارطاجيه باغ سي ماي. هنا هاد لاطوم كتكون شاده ليك 6 ديال لي ماي، دونك 3 كتكون شداهم في الفوق و3 في التحت. دونك هاد لاطوم كنقسموها على 6 فوالا كوم سا. وبالنسبه عاوتاني اون اتوم او سونتر دي دو باز، هاد لاطوم هادي كنقسموها على جوج حيت كتكون غير اون سول ماي في التحت. هاد لاطوم كنقسموها على جوج، عندنا هادي وعندنا هادي اللي في الفوق عاوتاني. دونك عندنا 2 فوا 1 دومي، فوالا 2 فوا 1 دومي بلس 3 فوا 1، دونك بلس 3 فوا 1. 3 فوا 1 هادو تاع الباز، هاد لا اللي كاينه في السونتر في الميليو ديال ليكزاغونال. هادو كيكونوا في الوسط، هادو ما كيكونوش مشاركين مع حتى شي وحدين، كيكونوا كاملين هنايا. دونك هادو كنضربوهم في واحد، دونك 3 في 1 هي 3. عندنا 12 فوا هادي جوج زائد 1، جوج زائد 1 هي 3 زائد 3 هي 6. دونك 6 ماي سي زاتوم باغ ماي. pour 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 la pseudo maille ou bien la maille élémentaire. يكفي اننا نقسموها على 3 حيت هادي قلنا 1 على 3. هاد لا ماي élémentaire كتساوي 1 على 3 لا ماي هكزاغونال، نقسموها على 3 كتعطيك جوج. او بيان نديرو 8. دونك بالنسبه لهاد لاطوم عندنا وي زاتوم في السومي، دونك 8 فوا 1 ويتيام ايكالا 1 بلس 1 بلس هادي اللي كاينه كتساوي 1، دونك بلس 1 كتعطيك 1 بلس 1 كتعطيك 1. دونك 1 زائد 1 هي جوج. دونك فوالا كوم سا. دونك 2 زاتوم باغ ماي. دونك غادي نحاول نمرو الفوليوم. دابا بالنسبه لهاد لا ماي ليمونتيغ غادي نحسبو الفوليوم ديالها. دونك الفوليوم د لا ماي ايكال ا فيكتوريال بي سكالير سي. عندنا ا فيكتوريال بي كتساوي ا او كوب، دونك ا فوا بي فوا سي سينوس 120 درجه. هنا بين ا و بي عندنا بين ا و بي، دونك عندنا بين ا و بي عندنا زاويه 120 درجه، هي 120 دوغري. هاد الزاويه 120 درجه حيت عندنا ا فيكتوريال بي كنديرو ا الموديول ديال ا فوا الموديول ديال بي فوا سينوس الزاويه ما بيناتهم، ما بين هاد لي دو فيكتور. دونك هنا عندنا ا و بي، دونك عندنا ا فوا بي فوا سي، ا فوا بي فوا سي سينوس 120 درجه فوالا. دونك دونك ا او كاري. دونك عندنا ا كتساوي بي، عندنا هاد الموديول ديال ا كيساوي الموديول ديال بي، دونك هي ا او كاري. دونك ا او كاري فوا سي فوا السينوس. عندنا السينوس 120 كتساوي جذر 3 على جوج، دونك السينوس 120 كتساوي جذر 3 على جوج فوالا. سينوس 120 كتساوي جذر 3 على جوج كوم سا. دونك سينوس 120 كتساوي جذر 3 على جوج. دونك عندنا السي. دونك عندنا السي. بالنسبه لهاد السي، هاد السي خصنا بدنا نخرجو لهادي، خصنا نخرجو بعدا العلاقه غولاسيون اونتر ا اي سي. دونك غادي نمشيو نحاولو نخرجو غولاسيون اونتر ا اي سي. دونك عندنا ا كتساوي 2 ار، هادي باينه عندنا بالنسبه ل ا، هادي هي ا. دونك 2 زاتوم، هادو كيكون التماس ما بين لي زاتوم اون كونتاكت. دونك ا كتساوي 2 ار. بور سي خصنا هنايا خصنا نخرجو سي اون فونكسيون دو ا. دونك غادي نخرجوها، نوريكم واحد لانيماسيون باش تفهموا مزيان كيفاش درنا هادي. دونك فوالا برومييرمون غادي نسيبوزي واحد التيتر هذا،
وغادي نقد بالنسبة لهاد التيتر أيضا ندير لاباز ديالو. المهم ها هو لاباز درتو دابا. دونك التيتر هي لاباز تخوا ديال لي زاتوم، ومن فوقهم كتكون واحد لاطوم كوم سا. دونك ابخي نحاول نرجع لداك ليكزومبل، ماشي دابا بلاتي. دونك نحاول نرجع لداك ليكزومبل باش يبان لينا داكشي مزيان. فوالا نحيدو دابا هادشي، فوالا كوم سا. نحاول نحيد هادشي باش يبان لكم داكشي مزيان. دونك فوالا. دونك بالنسبة دابا المشكل كيبان لينا دابا في لا بغينا نحسبو دابا العلاقة بين سي و ا. نحاولو نرجعو هنايا صبر. دونك كيبان لينا بلي هذا كيدوز في المنتصف. دونك كيدوز في بحال قلتي منصف، كيقسم ديك الزاوية تاع داك المدلل كيقسمها على جوج، وكيمر من في ديك النقطة ديال التقاطع ديال جوج منصفات. غادي يكون المسقط العمودي ديال النقطة اش. دونك ابخي دونك فوالا المسقط العمودي ديال النقطة اش. دابا هذا دابا اللي دونك هذا دابا كيتسمى ا، لحقاش هنا على حسب الكوردينوس هذا ا. دونك هنا ا كتساوي جوج ار. بالنسبة لنا ا كتساوي جوج ار. بغينا نحسبو دابا هذا دابا باش عندنا مشكل خصنا نحسبو. دابا بغينا نحسبو هذا غادي نرجعو لهاد الشكل هذا كوم سا. دونك لا بغينا نحسبو عندنا ناخدو هاد التريونغل هذا، نقادو واحد التريونغل ونخدمو به. دونك فوالا كوم سا. دابا هاد التريونغل الصغير دابا اللي خصنا بين نحدو ديك المسافة هذا دابا. دونك فوالا هاد البتي تريونغل باش غادي نخدمو. دونك هاد البتي تريونغل باش غادي نخدمو. بين نحددو دابا هذا كنسميوه اكس، هذا كنسميوه اكس. وهذا عندنا هاد ار هو ا سيغ دو. هذا هو ا سيغ دو، وهذاك اللي من فوقو ار. وديك الزاوية هي كانت عندنا ديجا عندنا 120 قسمناها على جوج هي 60. نعاودو نقسموها هي 30. دونك غنحاولو نرسمو دابا هذا التريونغل باش نحددو داك اكس، داك المجهول اللي خصنا نحددو. هذا ا سيغ دو، هذه الزاوية 30 درجة. هذا هو اكس، وهاديك الزاوية عندنا 30 درجة. دونك غنرجعو لتما باش تبان لكم مزيان. دونك اصلا عندنا هادي 30 درجة، عندنا كلو داك السداسي كامل عندنا 60. دونك عندنا 360 كتقسمها على 6 غتعطيك 60، تعاود تقسمها على جوج بالنسبة لداك التريونغل، تعاود تقسمو على جوج يعطيك 30. دونك هنا يعطيك 30 درجة. فوالا دونك 30 درجة. فوالا دونك دابا غادي نديرو كوسينوس، نديرو كوس 30 باش على حقاش هنا عندنا الضلع المحاذي على الوتر. دونك عندنا الضلع المحاذي عندنا كوس 30 كوس 30 هي راسين 3 سيغ 2. دونك هنايا عندنا كنديرو ا سيغ 2 هو الضلع المحاذي على الوتر هو اكس. هنا غادي نضربو في اكس، نضرب عاوتاني هنا في اكس. فوالا كوم سا. مشات اكس مع اكس كنختزلو. دونك فوالا كوم سا. دونك اكس racine de 3 sur 2 égale à 1 sur 2 comme ça. دونك نضربو في جوج ونقسمو على راسين 3. فوالا دونك جوج مشات مع جوج، دونك كتبقى دونك اكس égale à 1 racine de 3 racine 3. فوالا comme ça.
غنحاولو نرجعو لهذا. دابا داك المجهول داك اكس خرجناه، دونك داك اكس خرجناه. دابا خصنا نخرجو، هذا عندنا ا ياك، هذا عندنا، دونك هذا عندنا ا، هذا ا، وهداك المجهول راه خرجنا، داك اللي في التحت راه خرجناه. دونك غنحاول نرسم داك التريونغل باش يبان لينا داكشي مزيان. نحاول نرسم داك التريونغل فوالا كوم سا. عندنا المجهول اكس راه خرجناه. هذا عندنا ا سيغ راسين دو تخوا هو اكس فوالا. نحاول نرجع لداكشي باش يبان لينا مزيان. هذا هو عندنا، هذا هو ا، هي هذا هو سي سيغ دو، سي سيغ دو. المسقط العمودي هو سي سيغ دو. هو سي سيغ دو. سي سيغ دو هو المسقط العمودي. دونك عندنا العلاقة دابا لا بغينا نخرجوها من هنا. دونك عندنا ا، ندير مبرهنة فيثاغورس باينة. دونك فيثاغورس عندنا سي سيغ دو و كوب، كلشي أس اثنان، مربع عفوا، كاري كاري ا سيغ راسين دو تخوا كاري إيكال ا و كاري. دونك هنايا نحاولو نعزلو السي. دونك سي، دونك غنديرو ا أس اثنان ناقص ا راسين دو تخوا أس اثنان. دونك ا على جذر ثلاثة أس اثنان، الكل أس اثنان. دابا بالنسبة هنايا عندنا غندير الراسين باش نحيد، بالنسبة للسي نحيد ليها أس اثنان و نضرب في جوج. دونك نضرب في جوج فوالا. دونك سي دونك سي غنحاول نفكك هادي خصني نحاول نفكها، نحيد لها داكشي. دونك جوج على ا كوب ناقص ا أس اثنان على ثلاثة، عفوا هنايا على ثلاثة إيكالا سي. دونك هنايا جوج، دونك بحال كنضربو في ثلاثة نقسمو على ثلاثة، هاديك تقريبا لا حسبتي على ديك ثلاثة ا أس اثنان على ثلاثة ناقص ا أس اثنان على ثلاثة. دونك كتعطيك جوج على ثلاثة. دونك جوج ا أس اثنان على ثلاثة، والراسين منساوش فوالا كوم سا. دونك السي ها هو دابا، السي هو هذا. دونك هاهي دابا العلاقة بين ا و سي خرجناها فوالا كوم سا. دابا العلاقة بين ا و سي خرجناها. نخرجو القيمة، باش نخرجو القيمة يعني بالضبط نحاول نضرب. دونك كتساوي ا، دونك جوج ا راسين دو سيغ تخوا. غندير سي على ا كتساوي جوج راسين دو تخوا سيغ راسين دو سيغ تخوا فوالا. هادي هي النتيجة تقريبا. إلا حسبتها تعطيك واحد فاصلة، درتي على حساب واحد فاصلة ثلاثة وستين. إلا درتي على حساب غنديرها بالكالكول، نعطيلكم كالكول اكزاكت. دونك تساوي واحد فاصلة ستة ثلاثة جوج سود، تقريبا كتساوي واحد فاصلة ثلاثة وستين. دونك فوالا. دونك سي كتساوي واحد فاصلة ثلاثة وستين ا، هادي هي النتيجة. دونك فوالا.
ابخي من يخرج لنا دابا لهادي عندنا سي كتساوي سي كتساوي 2 راسين 2 سور 3 ا. دونك هاد ا ما فيهاش راسين، هاد ا خص تكون هنايا، المهم متلفوش وصافي. دونك سي كتساوي 1.63 ا. دونك نشدو دابا هاد السي غادي نعوضوها في هاد العلاقة. دونك الفوليوم لا ماي ايكال ا كوب راسين 3 سور 2. دونك هذا راسين 3 سور 2 فوا هي السي دابا نعوضها فوا 2 راسين 2 سور 3 ا. هاد ا راه ما فيهاش راسين، هاد ا بوحدها. دونك سوا دونك في ايكال ا او كوب راسين دو 2. الا دير الكالكول تخرج لك ا او كوب راسين دو 2 هو الفوليوم ديال لا ماي اليمونتير. Pour calculer la compacité, on a la compacité C égale à 2. On a C le volume occupé par toutes les mailles. Le volume occupé par toutes les mailles égale à Z fois le volume du sphère. Donc Z هو juge. Le volume du sphère égale à 4 sur 3 PR cube. Voilà. Et le volume de la maille a déjà حسبناه. Voilà le volume de la maille. Donc égale 74. Donc égale 74%. Donc on va passer à l'acide octaédrique. Pour déterminer l'acide octaédrique. l'acide octaédrique إلا بغينا نخرجهم كيكونوا عندنا في 6 كيكونوا في position 1 quart par rapport à C, position 1 quart et position 3 quarts pour l'acide octaédrique. بالنسبة لهاد السيت كيكون دونك كتكون هاد لاطوم كتكون بحال هاد لاطوم هنايا. دونك هاد لاطوم كتكون في لاماي الاخرى. هاد لاطوم كتكون في لاماي الاخرى وكتكون هي بحال نيت لا قلتي هادي هي هادي بالنسبه للاماي الاخرى. هادي دابا هاد لاطوم هادي. دونك فوالا هاد لاطوم هادي هي نيت هادي. وهي بالنسبه للاماي اون اوتر ماي. ونفس الشيء لكاع هادو كاملين نفس الطريقه باش كنخرجوهم نفس الطريقه. دونك دابا غادي نحاولوا نديرو البروجيكسيون ديال لي سيت اوكتايدريك. تقريبا انا كنديرو بحال هكا. دونك البروجيكسيون ديال السيت اوكتايدريك كيكون هنايا بوزيسيون 1 كار 3 كار. دونك وحده هنايا وحده هنايا. دونك بوزيسيون 1 كار 3 كار. دونك فوالا كوم سا. المهم هما كيكونوا اوبوزي، كيكونوا في البلاصه فاش كاين لو فيد. هنا عندنا لي زاتوم. دونك هنايا عندنا لي زاتوم. فوالا هنا عندنا دوك لي زاتوم هنايا. دونك هنا فاش عندنا لي زاتوم هنا عندنا فيهم لي زاتوم و فوالا هنا واحد لاطوم ها هي. المهم لي زاتوم تاع ليكزاغون كيكونوا هنا. هما كيكونوا في البلاصه اللي فيهم لو فيد. بلاصه فاش كاين لو فيد تما فاش كيكونوا لي سيت اوكتايدريك. بالنسبه لا ماي مونتيغ كنقسموها هذه على 3. دونك فوالا لا ماي مونتيغ هذه قسمنا على 3 هي. دونك 1 quart 3 quarts. Voilà pour les sites tétraédriques. Pour déterminer les sites tétraédriques عندنا اولا خصنا نعرفوا هذا السيت تيترايدريك باش نخرجوا لي سيت. هذا السونتر دو غرافيتي كيجي في بوزيسيون 1 quart par rapport à ce site. دونك par rapport à ce site كيجي في هذا السيت par rapport à التترايدر كيكون السيت في بوزيسيون 1 quart. دونك باغ اكزومبل هنايا. دونك بالنسبه بدنا نخرجوا بحال هاد لي سيت هادو. دونك نجي هنايا عندنا بالنسبه لهذا عندنا واحد هذا بروميير هذا عندنا منساوش. كنلقاو الثاني هنايا. فوالا عندنا جوج. عندنا هادو كنلقاوهم في بوزيسيون تقريبا هنايا 1 quart. دونك عندنا اصلا من هنا لهنا عندنا 6 sur 2 هنا. دونك كنلقاوهم في بوزيسيون 5 ويتيام وهنا بوزيسيون 3 ويتيام. هنا لحقاش ما بين هنا 5 ويتيام وهنا 3 ويتيام.
لا 3 ويتيام هنا 5 ويتيام. دونك فوالا. ابخي يبان لينا داكشي مزيان من نديرو البروجيكسيون. و بقاو لينا دابا شي وحدين بحال دابا هادو كاين بالنسبه دابا لهادو، كاين هذا الثاني هادو. دونك فوالا. دونك هادو كيكونوا عندنا في بوزيسيون ان كار هنا. دونك بوزيسيون ان ويتيام هنا، بوزيسيون ان ويتيام. كاع هادو دابا كيكونوا عندنا في بوزيسيون ان ويتيام. هما كاع هادو كيكونوا عندنا في بوزيسيون ان ويتيام. فوالا الاخر. دونك فوالا كومسا. دونك كامل هادو كنلقاوهم في بوزيسيون ان ويتيام. النوع الثاني بالنسبه لهادو فوالا كومسا. المهم بحال هادو اللي هادو بالنسبه لهاد الثلاثه اللي كتلقاهم هنايا، بالنسبه لهاد الثلاثه اللي كاينين في بوزيسيون ان ويتيام كتلقاهم نفس الوقت كتلقى المماثل ديالهم هنايا في الفوق، ولكن في بوزيسيون 5 ويتيام. لي سيت كتلقاهم في بوزيسيون 5 ويتيام. المهم التماثل وصافي، كيكون التماثل الراس هنايا وكيكونوا مقلوبين نفس الشيء. كيكون عندنا عاوتاني شي حالات فاش كنلقاو السيت كاينين في لي زاغيت بحال دابا هنايا. نفهمها لكم هنايا مزيان. بالنسبه لهادي كتكون شاده في هاد لاماي اللي كاينه في السونتر. دونك هاد لاطوم اللي كاينه في السونتر لوط خاطوم. كتكون عاوتاني واحد لاطوم هنايا، فلي مايا دجاسون كيكون في هاد لاطوم، وتكون في هاديك لاطوم اللي كاينه في لوطخ ماي عاوتاني. هادي اون اوتر ماي وهادي اون اوتر ماي عاوتاني. دونك كوم سا كتلقى في لي زاغيت بوزيسيون 5 ويتيام. كتلقاهم في لي زاغيت في بوزيسيون 5 ويتيام كوم سا. كتلقاهم عاوتاني في بوزيسيون كتلقاهم عاوتاني في بوزيسيون 3 ويتيام. كتلقاهم عاوتاني في بوزيسيون 3 ويتيام. كتلقاهم عاوتاني 5 ويتيام 3 ويتيام. فاش كتلقاهم في بوزيسيون 5 ويتيام 3 ويتيام 3 ويتيام 5 ويتيام 3 ويتيام 5 ويتيام. فاش كتلقاهم هادي كتلقى وحده هنايا بوزيسيون 5 ويتيام 3 ويتيام. فوالا كوم سا. فوالا هاني مثلت دابا هادو. هذا خديت هذا لي كوش. المهم باش يبان لينا مزيان بوزيسيون 1 ويتيام كيكونوا هادو، بوزيسيون 3 ويتيام عاوتاني كيكونوا في لي زاغيت وحده في السونتر، او هادو اللي كيكونوا في لي زاغيت كيكونوا بارطاجي افيك لوط خاطون. فوالا تي كونتيني دون ان كروند دون لا كروند ماي. هادو كيكونوا في اللوسط ديال لا ماي، وهادو كيكونوا بارطاجي افيك لوطخ ماي. هادو اللي مدورين هادو بالدوائر كيكونوا مشاركين مع لي زوطخ ماي. دونك كوم سا. دونك هنايا فوالا هنا واحد المهم هذا درتو. كتلقى المماثل عاوتاني تا هنايا. دونك بوزيسيون ا ويتيام، هادي بوزيسيون 3 ويتيام. هادو كيكونوا في لي زاغيت وحده في السونتر. عاوتاني بوزيسيون 5 ويتيام عاوتاني هادو لي زاغيت وحده في السونتر. عاوتاني هادي بوزيسيون 6 ويتيام. يكفي انك تعرفها من هنا من هاد القاعده هادي اللي كاينه في 6/2 ولا المهم 6/2. تعرف هادو تخرج التماثل ديالو، كدير التماثل على حساب هذا الباز هذا. المهم من بعد راه داكشي راه ساهل ماشي. المهم دابا غادي نحاولو نقسمو هادي على 3. ناخدو لا ماي ليمونتير ولا درناها هنايا. فوالا لا ماي ليمونتير ومثلنا دابا هاد لي زاتوم. مثلنا لي زاتوم و حطينا هادوك لي سيت حطيناهم هنايا. فوالا باش يبان لينا داكشي مزيان حطينا لي سيت. دونك فوالا الا ما بانش يبان لكم، الا ما باش يبان لكم هذا مزيان عاوتاني كنرجعوا لهذا. فوالا ها واحد السيت كيكون عندنا هذا كما هو السيت تيتخايدريك. ها واحد اخر وعندنا دي سيت عاوتاني بارطاجيها بك لي زوطخ ماي. كيكون عندنا هذا، كيكون عندنا عاوتاني واحد. المهم كيكون السيت تقريبا كيكونوا في هنايا. دي سيت كيكونوا هنايا، كيكونوا في لي زاغيت. دونك هنايا مثلت دابا هادو ومثلت لي سيت. هاد لي سيت تجبدهم نيت لما الى داكشي كيتلفك تجبدهم نيت من هنايا من هادي. فوالا
comme ça, coller ici, voilà. دونك هنايا بالنسبة خدينا هاد لاماي هادي من هنايا، دونك فوالا ومن هنا غادي تحط داكشي، تحط لي سيت، تحط لي زاتوم، هاهما لي زاتوم، وتحط هاد لي سيت. عندنا هادي في 5/8 فوالا 5/8. عندنا الثانية هادي 5/8 ماشي رابع ماشي شي حاجة. عندنا 5/8 تكون عندنا الثانية هادي في 7/8 فوالا 7/8 ها هي تلقاها في 7/8 ها هي هنايا 7/8 فوالا. هادشي راه مقلوب شي شوية، المهم 7/8 هكا كيكون هادشي، كتبداو من تما. دونك 5/8 عندنا بوزيسيون 5/8 كيكونوا في لي زاغيت، و ميم شوز بوغ 3/8 5/8 بحال 3/8. بالنسبة ل 1/8 و 7/8 كيكونوا في السونتر واش كيكونوا في السونتر ديال البسودومون في لا ماي إليمونتير. دابا غادي نحاولو نديرو البروجيكسيون، نهملو هاد لي زاتوم بحال ما كاينين ونديرو بروجيكسيون هادي هي لي سيت. لي زاتوم الا بغيتي دير بروجيكسيون ديال لي زاتوم راه ساهلين، نديرو البروجيكسيون هادي هي لي سيت صافي. دونك هنايا الا درنا بروجيكسيون كتجينا هادي وهادي ها هي جات هنا، كاين هادي في بوزيسيون 3/8 5/8 فوالا. بالنسبة لهادو ميم شوز كلهم بوزيسيون 3/8 5/8 فوالا. بالنسبة لهادو كيكونوا كتجينا هنايا فوالا كومسا، جاتنا هنايا جاتنا في بوزيسيون 1/8 اي 7/8 فوالا 1/8 7/8. بالنسبة دابا لا بينا نديرو بالنسبة لاماي كاملة راه ساهلة ماشي شي حاجة صعيبة، كنشدو هادو كنضربوها الثاني على 3 نرجعو داكشي كيما كان. ها لاماي ديالنا حطيناها هي فوالا هي هادي هي هادي اللي كاينة هنا، وما نديرو من بعد والو. هادي هاد بحال دابا لي سومي كنديرو 3/8 5/8 3/8 5/8 3/8 5/8. وهادو اللي كيكونوا في السونتر كتكون 1/8 7/8 1/8 7/8 فوالا كومسا. هكا كنديرو لي سيت، بغينا نخرجو لي سيت. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد ستركتور ماشي شي حاجه صعيبه، خصكم تخيلوا شي شويه، يكون عندكم واحد شويه ديال الخيال باش تخيلوا معنا لي موليكول. و على بروشين توتوريال ان شاء الله. دونك ا بليس على بروشين توتوريال ان شاء الله. دونك ا بليس.